اللهم أشغلنا بالقرآن، اللهم أشغلنا بالقرآن ولا تشغلنا عن القرآن. اصرفنا إليه لا تصرفنا عنه. اجعلنا من أوفر الناس حظا بالقرآن. اجعل القرآن أحب الأحباب إلينا. املأ القرآن في قلوبنا وأرواحنا وبيوتنا وأزواجنا وذرارينا. اللهم أحينا على القرآن وتوفنا على القرآن. اجعلنا من أهل القرآن. اجعلنا ممن قرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن قرأ القرآن فيشقى.